يوم سؤالين او ثلاثه بالكثير قوي، انا بقى كنت عايز اسمعك. اتفضل. السؤال كان في البداية أستاذي، لما سئلتم الأستاذ المتحدث عن الإمارات، لما سئلتم عن لا انت كان ليك جمله عن الامارات كده، قلت لما نتحدث عن كذا يبقى نتحدث عن الامارات. واضح السؤال مباشرة له. هو تحدث عن لماذا الإمارات، وهذا الجواب بالنسبة إلي أنا أعتذر من شخصكم، ولكن هو نوع من المراوغة. لو كانت دولة أخرى ستعمل مثل ما عملت الإمارات، لا، خلينا عند لماذا فعلت الإمارات ولم تفعل دولة أخرى. هذه المسألة الأولى. المسألة الثانية، هل تظنون أن أزمة الإمارات، خاصة عندما تتحدثون عن مصالح، أي مصالح تتحدثون؟ الإمارات من أغنى الدول بعيدا عن المال. أزمتكم الحقيقية هي أزمة الرجال، ليس لديكم رجال بذلك المستوى الذين يفرضون لكم وجود كدولة في العالم أجمع من دون مالكم. ليس لكم أداة ثانية غير المال. عن أي مصالح تتحدثون؟ أنا أقول، والأستاذ المتخصص في العلوم السياسية لربما يدرج هذا المصطلح أكثر من هذا. ممكن واحد يقول من هذا الجزائري اللي يتحدث عن الإمارات والخليج وبلده يحكمه يعني مقعد وجماعة اغتصبت البلد وسرقت الجزائر كلها؟ نعم، اسألني عن هذا وأجيبك، لكن لأن الموضوع هو الإمارات والسعودية ودول الخليج نتحدث عن هذا الموضوع. لما نروح للسعودية في النقطة تبنيهم أنهم يدافعون عن السنة، أنهم هم من يقودون العالم الإسلامي، أفعالهم لا تقول ذلك، تاريخهم لا يقول ذلك. أين السنة؟ أين العالم الإسلامي؟ وفلسطين صار لها، كتبت في يوم من الأيام قصيدة شعرية، اقتربت مني طفلة كان اسمها أمال لمياء، قالت عماه أنقول عن الرجل ديوثا إن كان يقبل امرأة زانية؟ قلت نعم. فقالت وما نقول عن رجال أختهم تغتصب وقلوبهم لاهية. إذا كان حقيقة السعودية والإمارات لها من قضية تبحث عن قضيتها الإسلامية اللي هي الدين الإسلامي، ثم قوميتها العربية اللي هي فلسطين المحتلة، تحدثتم كلكم عن كل هذه المصالح، عن الأيادي الأجنبية. أين الأيادي الصهيونية؟ ونحن كجزائري أصالة عن نفسي ونيابة عن كل جزائريين أبدا لن نسمي شيء اسمه دولة. نحن لا نعترف بها، نعترف بالكيان الصهيوني واليهود. أين دورهم في كل ما يحدث؟ هل دائما تربطون يا أستاذي المتخصص في العلوم والعلاقات الدولية والعلوم السياسية الكيان الصهيوني بالكيان الأمريكي؟ لا، هناك كيانين منفصلين. أنا أقول الإمارات هي بني صهيون العرب، هي من سعت كل السعي لإرضاء أمريكا، لإرضاء بني صهيون، ولتحذو نفس الحوض. مش مبالغ شوية إذا قلت إن الإمارات هي بني صهيون العرب؟ والله مجتمعة معها الكثير من الدول العربية. ليس ما يحركني هو انفعال أو شاب. تعبنا ونحن في عمر 21 سنة. رسالة أخرى موجهة لهذا الشعب الإماراتي وللشعب الخليجي، هل تظنون أن ما تأكلونه حلال؟ لأن حكامكم، هل تساءلتم يعني بعد اليوم عن كل الأموال التي تصب في كرواتب لكم بعد كل العمل؟ بعد هل تناسيتم أن الانطلاق من الله والعودة إلى الله؟ نحن دائما نبتعد عن إدخال الدين في السياسة، نعم، ولكن هو الأساس. الحق حق والباطل باطل. أين هل حكامكم، حكام الإمارات، حكام السعودية، حكام أهل الدول، هل لم يقتنعوا بعد أنهم أصبحوا من علامات قيام الساعة بالنصوص الشرعية؟ ما كل هذا الهراء؟ حيوا معايا يا الأستاذ. أتفضل. عرفت. تفضل. بداية أنا ما عرفت الاسم، عفوا. الاسم أمير. وتحية لك وتحية لأهل الجزائر والمغرب العربي الكبير. مع التحفظ على بعض المصطلحات اللي تفضلت بها، لكن أحب أوضح لك أني أنا كشخص متضرر أيضا من النظام الإماراتي. أنا في تركيا مش سياحة، يعني هو لأمر آخر. والشيء الآخر اللي أحب أوضح لك أن الإمارات، أنت قلت الإمارات ليس فيها رجال، فيها كلمة مؤثرة، لكن أحب أيضا أوضح لك أن في الإمارات في ما يقارب أكثر من 200 شخص معتقل لأسباب سياسية وخلافات. فهذا يعني التعميم بهذه المصطلحات أنا أعتقد أنه لا يليق حتى من شباب يطمحون يعني ربيع عربي وحريات وكذا الامور هذه كلها. اما لما تتفضل تقول انا اللي احب اوضحها، يمكن رسالتي ما كانت واضحه،
الإمارات كإمارات كنظام سياسي هو الذي يبحث عن مصلحته، هو يعيش في وهم الخوف من الربيع العربي. هذا أنا أعتقد أن هذا وهم، هو لا يوجد خوف من الربيع العربي على هذه الأنظمة السياسية، لكن هو يعيش هذا الوهم فيبحث عن مصلحته. أنا لما أطلب منكم التعامل مع هذه الأنظمة كأنظمة ند تتعامل بمصالح سياسية وليست كمنظمات حقوقية، هذا النظام يبحث عن مصلحته. إذا أنت ما حققت، إذا أنت يراك في المستقبل ستكون له كضرر، هو متأكد أنه يعني بيعاديك من البداية، وهذا ينطبق على كل دول العالم، يعني ليس على الإمارات وليس على السعودية. صحيح. حتى قطر، يعني حتى قطر الآن في المرحلة هذه قطر موقفها مشرف، قطر موقفها مشرف، ونحن بالعكس يعني أنا من يمكن لو تابعني في بعض برامج التواصل الاجتماعي فترى موقفي واضح في هذه النقاط. لكن المصلحة هي التي تحرك هذه الدول. قطر الآن وقفت مع إيران وتدعم إيران وبينهم حقول مشتركة، هنا مصلحة مشتركة. تركيا أيضا لها مصالح مشتركة، يعني تركيا لو كانت مصالحها أو علاقتها مع الإمارات والسعودية جيدة، هل تتوقع أن تستوعب الشعوب الخليجية الإماراتيين والسعوديين في تركيا؟ لا يعني لا لحظة، لا لحظة، المصلحة